بما اننا عملنا في الفيديو اللي فات من فيديوهاتنا تعديل حرف الراء، فانا اتطلب مني تعديل حرف اللام. طيب، مخرج اللام ومخرج الراء هما نفس المخرج. طيب اعمل ايه علشان ابني يقول حرف اللام صح؟ حرف اللام بيخرج من سقف الحلق ويكون اللسان ورا الاسنان كده. لا، لا. هنبدأ نعمل التمرين دوت. لو ابني مش عايز يطلع لسانه، هحط في سقف الحلق شوكولاتة او عسل ابيض، ويفضل يعمل كده. لا، لا. لو طلع لسانه بره بالخافض، ونرجع لسانه لورا ورا الاسنان. شكرا ليكم، واستنونا في فيديو جديد ومعلومة جديدة مع أخصائية التخاطب كاترين.